اكتبوا علي. راح نحكي على اللارنكس ونحكي على الستركشر المهمه للامتحان ان شاء الله. زين. فاللارنكس ايش قلنا عليه؟ هو الفيرست بارت اوف ذا ريسبيراتوري سيستم. زين. اكت از سفنكتر عن طريق وجود الابيجلوتس حتى يسد اللارنكس والتراكيا، وكذلك produce voice by the presence of the vocal cord. قبل كل شيء اجي على السكيلتون اوف ذا لارنكس. راح يتكون من سنجل كارتريج وعندي بيرد كارتريج. السنجل هي اول واحد عندي ثايرويد كارتريج، هذا اللي هو بالامام. consists of two lamina left و right connected together in the midline. وهون عندي هذا البروز اللي سميتونه ادمز ابل او لارنجيال بروميننس. طبعا هذا اليونيون بيناتهم اثنينهم فوق اكو فقد ديفيشنت راح يكون هون. هسه اذا اشيل هذا الممبرين راح يطلع عندي فقد هون نوتش، راح اسميها سوبيريور لارنجيال نوتش. سوبيريور لارنجيال نوتش. بوستيريور طبعا باللامينا اكو ابر ايش عندي ولور قلنا هورن. upper superior ولور هورن، ما هذوك المهمين. اللي مهمني المهم التو لامينا، وعندي هذا اللاين اللي راح اسمينه الاوبليك لاين اوف ذا ثايرويد كارتريج. اذا انزل شويه لي جوا راح فانا وصلت هذا الكارتريج اللي هو عباره عن الكريكويد كارتريج. الكريكويد كارتريج فورم اوف كومبليت رينج، حلقه كامله، واللي راح تكون سيجنت رينج يعني مثل الخاتم. زين. الانتيريور بارت ماله راح يكون ايش؟ نارو ارش، والبوستيريور وايد لامينا. دحكوا هاي اللامينا ايش عوضاتي؟ انا هسه فيتح اللامينا، هاي كل اللامينا، يعني اذا ارجع اسدها هاي راح تكون بهالوضعيه. فاذا نقارن اللامينا او ذا كريكويد كارتريج مع الانتيريور راح تكون الانتيريور نارو ارش والبوستيريور وايد لامينا. فاذا هذا السكند كارتريج اللي هو ايش سميتونه؟ الكريكويد كارتريج. الثيرد سنجل كارتريج اللي هو الابيجلوتس. هذا هو الابيجلوتس. It is a leaf shaped elastic cartridge. يختلف انه هذاك هيالين هون elastic cartridge راح يكون. زين. عنده هذا الupper surface راح يكون free covered with the mucous membrane which is reflected on the posterior 1/3 of the tongue forming glossoepiglottic fold. هاي اللي الاقيها هاي اللي بالوسط. بس اذا افتح هاي اللي بالوسط تحقوا عليها هوني جروبات اللي هوني، هاي اللي بالوسط راح اسميها ميديان glossoepiglottic fold. وعندي التو على الحويفي مالهم هذول التو lateral glossoepiglottic fold، وعلى جانب الاثنين هاي الميديان هون. يعني هذا الدبريشن وهذا الدبريشن الاخر هو عباره عن depression of the mucous membrane on either side of the median glossoepiglottic fold، راح اسمينه فاليكولي. فاذا اذا جاني سبوت هوني فهو الفاليكولي، اذا جاني سبوت بالوسط بالضبط فهو الميديان glossoepiglottic fold، اذا هوني باللاترال راح تكون اللاترال glossoepiglottic fold. هاي بالنسبه للسنجل كارتريج الموجوده عندي. عندي البيرد كارتريج اشنو؟ تحكوا عليه هذا واحد اريتينويد وهذا الاخر اريتينويد. طبعا اول شيء الشيب ماله هو بيرد سمول بايراميد، يعني اذا نلاحظ بينو بيز ابر هذا البايراميد هذا الاريتينويد كارتريج. ثاني شيء قلنا وين راح يقعد؟ راح يقعد على الابر بوردر اوف ذا لامينا اوف ذا كريكويد كارتريج. هاي اللامينا هذا الابر بوردر ماله، فاذا قاعد بالضبط على الابر بوردر اوف ذا لامينا اوف كريكويد كارتريج. فاذا اعيد its first paired اللي هو الاريتينويد راح يكون paired small pyramidal in shape. السيتويشن مالته راح يكون ويصف قلنا الابر بوردر اوف لامينا اوف كريكويد كارتريج. طبعا بالبيز عنده تو بروسيس، وحده ميديال وحده لاترال اللي هي من الفوكال والماسكولار بروسيس، ما قد مهمه للامتحان. المهم ان تعرف لي هذا هو عباره عن الاريتينويد كارتريج. الاريتينويد connected to the epiglottis with this fold اللي هي هاي راح تكون هون عندي، هاي هون بالضبط راح تكون اري ابيجلوتيك فولد من الاريتينويد على الابيجلوتس. فاذا اري ابيجلوتيك فولد، اري ابيجلوتيك فولد. بالابكس مال الاريتينويد راح يلقي نوديول صغار اللي هي عباره عن الكورنيكوليت كارتريج. يعني اذا اجي هون لاحظ هذا اللي هون بالضبط عندي ايش عندي؟ وين هذه الصغيره اللي هون راح تكون وحدي، هون وحدي ما عاد تبينها، قد هون بالابكس بالضبط ايش اسميهم هذولي؟ كورنيكوليت كارتريج. كورنيكوليت كارتريج ايضا عباره عن بيرد، عباره عن small nodule cartridge which articulate with the apices بالاpex of the arytenoid cartridge. اوكي. بداخل الفولد هوني داخل الفولد راح القي ايش؟ الكيونيفورم. الكيونيفورم ايضا بيرد وسمول
ورود لايك. فاذا الوظيفه مالهم عباره عن some sort of strength and support the area epiglottic fold. فاذا أنا اللي يهمني العملي هو يهمني الاريتينويد كارتريج، يهمني الاري ابيجلوتيك فولد، بس الكورنيكوليت كونيفورم يعني ما اعير له هذيك الاهميه لان ما ممكن نحددها بالعمل. اوكي، فاذا ما استوعبت الاريتينويد وهذه الفولد هي الاري ابيجلوتيك فولد. lateral to the area epiglottic fold عندي هذه الجروب اللي هون راح يكون which is important clinically، هذا كلش مهم للعملي ايضا، اللي ايش راح اسمينه؟ بايريفورمس ريسز او فوسا which is an important clinically for trapping of the foreign body. بالاخص الاطفال لما يبلعون فقط foreign body حتى لا يدخل على اللارynx نوبات يعصي هون حتى لا يدخل باللارynx. فاذا this is the piriformis fossa. piriformis fossa. من اجي احكي على الانلت اوف ذا larynx، الانلت اوف ذا larynx هي هذه. اذا رجعنا هسه هذه الفتحه الانلت اوف ذا larynx، قلنا الدايركشن ماله ايش راح يكون؟ posterior upward upward backward upward backward. boundaries مالتها anteriorly راح يكون الفري border او margin of the epiglottis. laterally راح تكون الاري epiglottic fold، و posterior راح يكون عندي الميوكس membrane which sits between the two arytenoid cartilage. فتحتوا اللارynx فانا دخلت على الكافيتي اوف ذا larynx، والكافيتي اوف ذا larynx قسمتوها الى 3 parts. الابر بارت هو اللي راح يكون من الانلت الهاي الفولد، هاي اول فولد، هاي وحدي وهاي الاخ، هذول ايش نم الفولد؟ vestibular fold. فاذا هذا الفيرست بارت اللي راح يكون عندي من الانلت للفيستيبولار فولد، واللي راح اسميه الفيرست بارت او الابر بارت. والفيستيبولار فولد هي عباره عن فولد اوف mucous membrane cover the underlying vestibular ligament. هذا الجاب اللي بتوين هاي وحدي وهاي الاخ هون عندي، هذا الجاب هذا بالضبط راح اسميه كل كلمه جاب ريما فيستيبولي between the two vestibular fold. فإذا this is the rima vestibuli، أو طبعا اللي راح تكون between the two vestibular fold. طبعا اسم الأخر الفيستيبولار فولد هي عبارة عن false vocal cord. false vocal cord. Now the second part of the larynx. The second part extends from the vestibular fold للvocal fold. هاي هي الvocal fold. هون. فإذا السكند بارت من الفيستيبولار فولد للفوكال فولد. والفوكال فولد هي عبارة أيضا عن fold of mucous membrane cover the underlying vocal ligament، واللي راح تكون الترو vocal cord. زين، والسبيسز between them راح نسمينه ريما glottis. ريما glottis اللي هي between the two vocal fold. Between the vestibular fold and the vocal fold عندي هذا راح اسمينه الفنتريكلز او الساينس. فاذا اذا جاء سبوتي هوني فهو عباره عن الفنتريكل او الساينس. هذا مهم ايضا للعمليه. Between the vocal and the vestibular fold is a ventricle of the larynx which is a narrow groove present between the two vestibular and the vocal fold, and it is slightly undermines the vestibular fold. يعني slightly شويه تحت، شويه ما كثير تحت الفيستيبولار فولد. لان اذا فتوا بالبروب مور فانا دخلت على الساكيول اوف ذا لارynx. والساكيول اوف ذا لارynx هو عباره عن نارو بلايند منتهي، دايفرتيكولم مثل جيب او توسع، اللي which extend from the ventricle راح يروح superior posteriorly ما راح يروح superior posterior. فاذا راح يصير between، انا فوق قدامي استشكوا هون عندي between vestibular fold وهون ايش عندي؟ thyroid cartilage. اخو على الفورسيبس. فاذا thyroid cartilage vestibular fold هذا راح اسميه الساكيول اوف ذا لارynx. بس الساكيول ما اجيبه بالامتحان لان ما اعطيك احدد الداخل مالي، اللي يهمني الفنتريكل. فاذا اللي يهمني بالسكند بارت 5 ستراكشر اللي هي vestibular fold، نمبر 2 vocal fold، نمبر 3 rima vestibule، نمبر 4 rima glottis، وكذلك عندي الفنتريكل اوف ذا larynx. طبعا اللور بارت which extend from the vocal fold to the lower border of the cricoid cartilage. من عبانا lower border of cricoid cartilage راح تبدي عندك التراكيا. فإذا هذا بالنسبة للثيرد بارت. المصل الحقيقة ما أعير له أهمية لأن ما نقدر نميزها هوني، اللي هي قسمتوها إلى اكسترنسيك، قسمتوها إلى انترنسيك. الاكسترنسيك قسمتوها إلى إليفيتر ترفع اللي هي فوق، اللي هي مشنو من الإليفيتر؟ دايجاستريك، جينوهايد، دايجاستريك، ستايلوهايد ومايلوهايد. الديبريسر ثلاثي، ستيرنوهايد، ستيرنوثايرويد وهوموهايد. زين،
طبعا اللي عندي مصل اللي راح تكون بداخل اللارنكس عندي هوني between the two arytenoid، عندي transverse و oblique arytenoids، وعندي كذلك من الثايرويد على الابيجلوتس ثايروبيجلوتيك، وعندي من الثايرويد على الاريتينويد ثايرواريتينويد كريكوثايرويد، وعندي كذلك الكريكو اريتينويد اللي راح تكون posterior ولاترال. بس اسماء قلنا. طبعا all these muscle is supplied by the recurrent except cricothyroid اللي راح يجي external laryngeal nerve. زين هذا ايش عندي هون؟ هذا ايش هذا؟ هذا من يقول لي هذا شنو؟ هايد بون هذا، وهذا الثايرويد. فاذا هذا ثايروهايد ممبرين، وقلنا الثيكنينج بالوسط راح يكون ميديان ثايروهايد ليجامنت ولاترال ثايروهايد ليجامنت. طالما اوشع الثايروهايد ممبرين فمعناته هذا راح يدخلوا شنو؟ ايمن نيرف انترنال لارنجيال نيرف. هذا ابد ما ننساه لان لاند مارك ماله كلش حلو. ثايروهايد ممبرين ما يخترقوا غير الانترنال لارنجيال والسبير لارنجيال فيزلز. طبعا هذا النيرف واضح عندي هون كلش واضح اللي هو الانترنال لارنجيال نيرف. طبعا راح يغذي لي الانترنال لارنجيال نيرف الميوكس ممبرين من الفوكال فولد ديفولت، تحت الفوكال فولد ريكرنت. زين فاذا الفوق راح يكون الانترنال والتحت راح يكون الريكرنت. فاذا اعيد اعاده سريعه. هذا عباره عن الثايرويد كارتريج، تو لامينا ليفت رايت. هون عندي لارنجيال بروميننس او ادمز ابل. هون فوق راح يكون السوبيريور لارنجيال نوتش. هذا الهايد بون، بيناتهم راح يكون ثايروهايد ممبرين. وهون عندنا الانترنال لارنجيال نيرف. هون الميديان ثايروهايد ليجامنت، وبالاصباح راح يكون اللاترال ثايروهايد ليجامنت. تحته هاي الكريكويد كارتريج، نارو انتيريور ارش، وراح يكون وايد بوستيريور لامينا، وايد بوستيريور لامينا. زين والثيرد هو الابيجلوتس، واللي راح يكون الشيب ماله عباره عن ليف لايك شيب، الاستيك كارتريج الاستيك راح يكون. زين وهذا الابر مارجن الفري كفر وذ ميوكس ممبرين which reflect on the tongue. راح تكون لي هاي وحده ميديان هوني وتو لاترال جلوسو ابيجلوتيك فولد، وبيناتهم راح يكون عندي هوني الفاليكيولي. هاي الفاليكيولي. زين طبعا هوني نوبات قسم كتب يذكرها انا ما ذكرت لكم اياه. هوني اكو فقد تيوبركل يسمونه ابيجلوتيك تيوبركل، ابيجلوتيك تيوبركل يعني اخاف تنسلون بينهم. فاذا هوني الابيجلوتيك تيوبركل. هوني عندي هاي الفوسا سميتوها ايش؟ بايريفورمس فوسا او ريسز. زين هوني عندي البيرت كارتريج اللي هو الاريتينويد كارتريج، وبالابيكس ماله راح يكون عندي الكورنيكوليت كارتريج. وهاي الفولد سميتوها اري ابيجلوتيك فولد. هاي الاري ابيجلوتيك فولد ليفت تو رايت، وبداخل الفولد هون راح يكون عندي الكونيفورم كارتريج. زين وبالنسبه للانلت، هاي الانلت قلنا الدايركشن ماله راح يكون بوستيرو سوبيريور، والباوندريز ماله انتيريورلي راح تكون الفري مارجن اوف ابيجلوتس، لاترالي اري ابيجلوتيك فولد، وبوستيريورلي ميوكوس ممبرين ستريتش بتوين ذا تو اريتينويد كارتريج. فتحته دخلته على الكافيتي. هذا من الانلت للفيستيبولار فولد راح يكون الابر بارت، والupper part of vestibular fold قلنا عبارة عن fold of mucous membrane covering the underlying vestibular ligament. The space between the two vestibular rimma vestibuli، والspace اللي between the two vocal rimma glottides. زين وهاي هي عبارة عن vocal cord fold، واللي هي عبارة عن the true vocal cord، واللي هي عبارة عن layer of mucous membrane cover the underlying vocal ligament. بين الفيستيبولار والفوكال راح يكون عندي الفنتريكل. دخلت لي جوا وصلت الساكيول of the larynx. طبعا تحت الفوكال راح نصل اللور بارت of the larynx، راح يكون عندي اللور بارت of the pharynx. زين يعني هذه الستراكشر صارت واضحة عن عيدة، يعني تضمن لك درجة 100% بالامتحان العملي. هذا يجي انا عاد قلتكم يجي اللارنكس لازم تجيبونه، يعني ما عدا ليك السبيسمنت. اللارنكس تضبطها سهل، خليني يمكن تضبطونه بيناتكم. زين هذا سبوت منه بالامتحان يجي. اوكي